Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في هذه لا فيديو. اليوم غنديروا البرودكسيون écrite. غنهضر على لا فامي، على العائله. هذا السوجي ديجا تناولته في واحد لا فيديو، ولكن جا في الاخر ديال الفيديو، دونك لا بلوبار ديال الناس ما شافوهش وما عرفونيش واش دايره شي اكسبرسيون ولا شي برودكسيون écrite على لا فامي، وكيطلبوا مني دي برودكسيون اللي عندهم علاقه بلا بواط. دونك كاينه لا فامي وكاينه حتى لا سوليتود، راه كاين فيديو. انا غنخلي لكم اللين ديالو، سيروا شوفوا لا سوليتود. لا فامي انا عاودتو لكم هنايا باش تمشيو ليه ديريكتومون بلا ما تبقاو تقلبوا. دونك غنهضروا اليوم على لا فامي، على العائله، واحد السوجي اللي متناول في لا بواط ا ميرفاي. غادي نوريكم كيفاش ديروا انتروداكسيون، ديفلوبمون، كونكلوزيون كما العاده. استعملت انا البلان ديالي اللي وريتكم، البلان اللي درتو انا وصايبته بيدي باش نعطيه لكم باش تستافدوا منه. هو اللي غادي نخدم به هاد البرودكسيون. نتوما غتشوفوا لي زيتاب وغتشوفوا المراحل باش غنخدم. تبعوا معايا الفيديو. وقبل ما نبدا نقرا عليكم البرودكسيون، نشرحها لكم ونوريكم المراحل اللي درت باش درت هاد البرودكسيون، شنو هي المنهجيه اللي تبعت. غادي نجاوبكم دغيا على دي كومونتير اللي كيجيوني سور مي فيديو. كاين دي جون اللي مازال ما عارفينش واش عندهم الحق الاختيار ما بين بلان سامبل ولا بلان ديالكتيك، ولا كيتفرض عليك. كما قلت لكم في البرودكسيون اكريت كنكتب البلان اللي كيناسب كل سوجي. يعني الا شفت السوجي اللي عاطينا خاصني نعطي فيه الراي ديالي، فاوتوماتيكمون كنستعمل بلان سامبل. الا كان سوجي اللي معطي ليا فيه دو زوبينيون مختلفين ولا جوج ديال الاراء مختلفين وخاصني ندافع على كل راي، تما كندير بلان ديالكتيك. دونك هادشي ساهل، غير تبعوا معايا الفيديو. راه كنكون انا شايره لكلشي، صافي دير تنكون كلشي شارحه. يعني ماشي تجي تشوف الاول ديال الفيديو ولا الاخر ديال الفيديو ولا الوسط وغادي تحكم من داكشي اللي شتي. دونك تبعوا الفيديو كامل، راه كنكون شارحه شحال من حاجه. كاين دي جون اللي قالك لا هادشي ما تبعوش هاد المنهجيه الواجده، راه كلشي غيديرها. انا ما عطيتكمش غير منهجيه وحده. الا مشيتي لاشين ديالي وشتي لي فيديو، راه دايره 3 4 ولا حتى 5 ديال المنهجيات مختلفين، وكنعطيكم الاختيار الدراري. انا علاش تنقول لكم ديروا هادي ولا هادي؟ باش ماشي كلشي يدير وحده ولا كلشي يدير الاخرى. دونك انا المنهجيات ديالي مختلفين، كنصايبهم بيدي. داكوغ، كندير ورقه وستيلو كنكتب منهجيه اللي غندير مثلا انا في برودكسيون اكريت، ولا اللي غنخدم بها انا في شي اكزام، كنعطيها لكم حتى نتوما. داكوغ، وكنعطيكم لو شوا. كنقول لكم سوا ديروا هاد الجمله سوا ديروا هاد الجمله. رجعوا لي فيديو ديالي وقراوهم بتأني وبشويه، فغتلقاو هضرتي صحيحه. وانا ما غنعطيكمش شي حاجه بيان سور اللي هي غادي تخرج عليكم ولا ما غاديش تنفعكم. انا اي حاجه كنديرها في لاشين ديالي فانا عارفاها وقارياها وكنقريها. دونك ما عندكم مناش تخافوا. فوالا، دونك نبداو دابا البرودكسيون ديالنا، ونبداو نقراو البرودكسيون ديالنا، ونقول لكم المراحل اللي درت باش صاوبت هاد البرودكسيون، نقول لكم شنو هما الجمل اللي هما يمكن لكم تهزوهم وديروهم في اي برودكسيون تعطات لكم. ونبداو. Plusieurs personnes estiment que la famille est le toit qui nous protège de tout danger. يعني بزاف ديال الناس كيقولوا ولا كيظنوا ولا كيقترحوا باللي لا فامي وباللي العائله هي لو توا، هي السقف اللي كيحمينا من كاع المخاطر. لي دونجي هما المخاطر، ولا من اي خطوره ولا اي خطر. هاد الجمله اللي درت لكم انا بلون مغاير، فهي يمكن لكم تستعملوها في اي برودكسيون اكريت، ويمكن لكم تبداو بها اي سوجي معطي لكم. alors que d'autres la considèrent comme une prison. يعني هناك فئة أخرى اللي كيعتبروا العائلة بحال سجن. que les enfants cherchent à s'en débarrasser. سجن اللي كيقلبوا الدراري باش يهربوا منه. داكوغ، دونك قلت كاين الناس اللي ظنوا ان العائله هي مثل واحد السقف كيحمينا من المخاطر، وكاين دوطخ ناس اخرين كيظنوا بلي العائله بحال الحبس وخاصنا نهربوا من داك الحبس. Pour moi, je considère la famille est le seul abri où on peut se cacher et n'avoir peur de rien. هنايا دزت وعطيت الرأي ديالي. بالنسبة لي أنا كنعتبر العائلة هي لابغي، هي الحماية اللي يمكن لينا نتخباو فيها وما نخافوا من حتى حاجه. دونك هادشي اللي قلت هنايا. فكما كتشوفوا مادام عطيت الراي ديالي، فانا باش خدامه بإنا بلان سامبل بيان سور اللي تيكون فيه الراي ديالك. يعني واخا بديت المقدمه ديالي وعطيت باللي كاينين الناس مع هاد السوجي وكاينين الناس ضد هاد السوجي، جيت هنا ودرت الراي ديالي ودرت لافي ديالي. دونك فانا هنا كنستعمل البلان سامبل، يعني عطيت راي وغادي ندافع عليه بديزارغومون، بحجج. En effet, le rapport parent-enfant devrait être basé sur l'autorité et la sévérité.
يعني العلاقة ما بين الآباء والأطفال خاصها تكون مبنية على الاحترام وعلى الصرامة. Par exemple, les parents peuvent restreindre l'utilisation des nouveaux moyens de communication. يعني على وجه المثال الآباء عندهم الحق أنهم يمنعوا لي تيليفون بورتابل ولا لي مويان دو كومونيكاسيون اون جينيرال، يعني وسائل التواصل على الولاد ديالهم يمكن لهم يمنعوهم عليهم نهائيا. pour éviter que cela ne les influence négativement، باش يتفاداو التأثيرات ديال هاد وسائل التواصل على ولادهم، تأثيرات بيان سور سلبية. يعني هادشي علاش الوالدين عندهم الحق انهم يمنعوا جميع وسائل التواصل على الولاد ديالهم باش ما ياثروش عليهم سلبي. دونك هادشي انا عطيت اكزامبل، قلت باغ اكزامبل وعطيت هاد المثال هذا باش ندعم لوبينيون ديالي ولا باش ندعم لارغومون اللي عطيت. Certes, les parents d'aujourd'hui ne soutiennent plus longtemps leurs enfants que ceux d'hier. صحيح، certes يعني صحيح الآباء ديال اليوم ما بقاوش كيدعموا، ما بقاوش كيوقفوا مع ولادهم بحال الآباء ديال شحال هادي. لكن هيا مي personne ne peut choisir ses parents. حتى حد ما يمكن ليه يختار الوالدين ديالو، حتى حد ما عنده الحق يختار، وديجا هادشي ما يمكنش لينا نختاروا والدينا. تنقولوا on ne peut pas choisir nos parents، يعني ما يمكنش لينا نختاروا الآباء ديالنا. étant donné que le père est le responsable des besoins du foyer. بالنظر إلى أن الأب هو المسؤول على حاجيات المنزل، le foyer يعني المنزل. La maman est chargée de donner l'amour et guider ses enfants à la bonne voie. الأم عندها الدور أنها تعطي لولادها لامور وتعطيهم الحب وتوريهم الطريق الصحيحة. دونك الدور الأب هو أنه يشوف حاجيات المنزل ويوفرها، والدور ديال الأم أنها تعطي الحب والحنان لوليداتها وتوريهم الطريق الصحيح. هذا هو الديفلوبمون ديالي، عطيت فيه آراء اللي هي بسيطة ودعمته بديزارغومون اللي هي بسيطة نيت. هدرت على الدور ديال الاب وهدرت الدور ديال الام وهدرت على المسؤوليه ديال الوالدين، وبلي العيش في العائله اونتر فامي ولا دون لا فامي فهو شي حاجه اللي هي بوزيتيف، اللي هي ايجابيه وعندها بزاف ديال المنافع. En conclusion, on peut dire que décider pour ses enfants peut s'avérer néfaste. يعني في الخاتمه يمكن لينا نقولوا بلي نقرروا في بلاصه الدراري حاجه غادي ترجع ليهم بحوايج خايبين، car cela affaiblit leur personnalité، لان هادشي كيضعف الشخصيه ديالهم et ne les prépare pas à affronter la réalité، وما كيخليهمش جاهزين باش يواجهوا الحقيقه. فانا في الكونكلوزيون شنو درت؟ عطيت واحد بحال ان كونساي، عطيت نصيحه. يعني قلت بلي العائله مزيانه و الوالدين مزيان يتحكموا في الدراري، ولكن في الاخر قلت بلي الا كنا كنقرروا في بلاصه الولاد ديالنا فهادشي غادي يخرج عليهم وغادي يرجع عليهم بالضرر. دونك هذه كانت برودكسيون ديالي على لا فامي، على العائله. كما كتشوفوا هي برودكسيون كي تري فاسيل، برودكسيون سهله، برودكسيون ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. انا كنتمنى نكون فتكم وتنتمنى نكون عطيتكم واحد الفكره كيفاش تخدموا البرودكسيون ديالكم بكل بساطه. اللي بغى يحفظها، اللي بغى انه يعقل عليها، اللي بغى يدير بحالها، فانتم عندكم الحريه ديال الاختيار. انا فقط كنسهل عليكم الطريق وكنعطيكم البدايه وانتم كملوا. كنتمنى لكم التوفيق كما العاده، والله يعاونكم ويسهل عليكم وينجحكم ان شاء الله يا ربي في الامتحانات ديالكم. ما تنساوش لي يعجبوا الفيديو يخلي لي لايك، يخلي لي واحد الكومونتير زوين باش يفرحني. انا كنجاوب على كاع لي كومونتير بالفرحات عليا، دونك افيك تري غران بليزير. الناس اللي كيشكروني ما عندكمش علاش تشكروني، فهادشي كنديروا واجب عليا، كنديروا الخوتي حتى هما بحال خوتي بغيتهم ينجحوا، بغيتهم يجيبوا دي نوت مزيانين. ميرسي بور فوتر اتونسيون. نتلاقاو في الفيديو المجي ان شاء الله.